يلا يلا، الامبراطور الشامي يعود من جديد ويشمط قصاص خوات الازعر قلموني من جديد. يعني وهاي بصمة ثانية على قصة نسمي حول الازعر القلموني لعيون الرعب سيمو الدمشقي شخصيا. يلا تعالوا لك يا ابن القحبة، ابن القلمونية، تعال انيج قص امك ودمر قصة دمار، تعال انيج قص امك وفجر قص اختك متعير انفجار، يلا تعال انيج قص اختك وتحجب قصة الغبار، هاولك حمار، تعال انيج قص امك واختك من عير صار فيها اصفرار، يلا تعال انيج قص امك وتحجب قصة حتى الخيار، يلا تعال انيج قص امك وتحجب قصة حتى الاقمار، يلا تعال انيج قص امك ونيج على المغمار ابن القحبة، يلا تعال لك ابن القحبة، تعال انيج قص امك وين غمار، تعال انيج قص امك وتحجب قصة عير النجار، يلا تعال انيج قص اختك وتحجب قصة عير الخمار، يلا تعال انيج قص امك والعب مع اختك قمار، يلا تعال لك ابن القحبة، يلا اليوم بدي انيج قص اختك واني ماني بغفار، ابن القحاب لك اني بنيت اخواتك جبار، يلا تعالوا لك ابن القحبة، تعال اشمط قص اختك وتحجب قصة المسمار، يلا تعال انيج قص امك وتحجب قصة عير الزار، يلا تعال اشمط قص اختك وتحجب قصة عير وتحجب قصة المنخار، يلا تعال انيج قص امك وتحجب قصة الزمار، يلا تعال انيج قص اختك وتحجب قصة حتى الجرار، يلا تعال انيج قص اختك وتحجب قصة عيورة الثوار، ابن القحبة، يلا تعال اشمط قص اختك وتحجب قصة عير ضلعي بشار، يلا ابن القحابة.